كتب التاريخ لليوم رح نتعرف عليها بشو صار مثل اليوم.